انا اتحدي مع الكل انه تشيلسي حيفوز على يونايتد، وبحال الخسارة حانزل تحت الدوش وانا لابس طقم تشيلسي قدام عيوني. عندي مشوار شوي طويل هلا هون بالسيارة، فقلت يا معلم يلي بدي يسال اسئلة يسال، شو ما بدي يسال بنشوف كيف بنجاوب على الطريق. ولع. ليش بتحب تشيلسي؟ والله حب من اول نظره يا اخي، شو بدي لك يعني، حب من اول نظره، من اول ما خلقنا يا معلم ونحن وعينا على تشيلسي. شو بدي اقول لك يا رجل، لعبنا بلاي ستيشن يا اخي، ربحنا بطوله لما كان عمري 12 سنة مع تشيلسي، وانبلفنا بحب تشيلسي يا معلم. بس لا والله الف نعم يا اخي تشيلسي، والله الف نعم اقسم بالله. انت تعرف لو كنت مشجع تشيلساوي والله يا معلم بتعيش احلى حياة. سبحان الله، مركز 10. الله يخرب بيت ام هالموسم هان. اقسم بالله لا اقلب حمار وحش عليكم الليلة ولك. اثنين حب لكم والله. عندما كتب التاريخ حاج الزبار، حاج الزبار ولك، عندما كتب التاريخ وكل العالم حكي باسم المنتخب المغربي وقلعك. لعن ام الزوامير عنا بلبنان. اسمعوا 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 اسمعوا. Welcome to Lebanon، welcome to ام لبنان. يلا انفخ باللبن. والله يا جماعة الخير بيي مثله مثلكم نفس الشيء. وين هذا؟ بينطر تشيلسي حتى يطلع وحتى يزرف لي ويبلعني. يا ما بعرف يا اخي، من اول ما شجعت تشيلسي كلهم عم ضدي. بطل في شوب يا شباب. والله الطقس يا معلم برد وهوا وشتاء، بس جميل والله الطقس جميل. اهم شيء ما يكون في عواصف والباقي كله جميل. هيدا بتفينا على قليله. شباب هيدا مشجع كريستيانو رونالدو، الاب وابنه. اليوم رونالدو مع مين؟ اليوم رونالدو مع تشيلسي. كل عشاق رونالدو لازم يكونوا مع تشيلسي اليوم. بدي الكل ورا ظهري. يلا اي دولة وين ما كان بتسافر يا خيي من هون لبرا بترتاح نفسيتك. اهم شيء الشعب، الشعب العربي، الشعب العربي اللي برا يستقبلك بطريقة ممتازة.